اليوم صيام، احنا بكربلاء ويا يوسف والوليد. اليوم صيام ورايحين نفطر وين؟ بين الحرمين. والجماعة اشوف الدجاج زين وفاتتكم. عزيمة على حسابي. عزيمة على حساب على وهذا الخبيز. وهذا شوفوا هذا الخبز والماء. ماء المي ماء صار التشريب. يوسف وراك. ها شوف انت راح اطش والله. علاوي، هذا علاوي هسه انا اريد اعطيك صوره ويانا اخي، بالله صار عندي دجاج، صار عندي دجاج. والله تنوع. يقول خطير من الصوم. هلا وخوالي. يقول لك ابو المعجبين ابو احترف كلها تريد تصور. ابو الحقد والله. هاي الدجاجات. انتم لو بس تدرون علاوي كان صابن على الدجاجات. والله يتنوع عليهن بحقد. ابو علم حقد وداخل اتمنى. اي طبعا طبعا اذا عنك على الدجاجات تباعون بحقد والله. رجعنا لكم بعد ما شوف كله مسواك اليوم. كله مسواك اليوم، ثريد اليوم ثريد كذا عمي. طبعا هذا سوق الحرام هذاك راح ناكله الله وكيلك كله توزيع راح. علاوي يقول هذا الفطور ما عاد ياكل. علاوي يقول هذا سوق الحرامية، ما ادري صدق كذي. اي اول مرة مو سوق الحرامية، هو قبل كان هذا اول مرة طلع. هاي شوف ما ادري يعني هذا شكله لا يشوفونه واضح. اول مرة هيك اشوف هذا. هاي فندق برج النجم. هاي ما ادري صدق كذي حرامية، بس يقولون حرامية. خلصنا فقرة المسواق وحاليا متوجهين بين الحرمين. هذا كله شو اسمه؟ كله كباب ولحم ودجاج وصار قتال، وراح نفطر جوه ونزور ونرجع لكم ان شاء الله. واحنا حاليا وباب الخان، وهذا علي البصراوي احلى كباب واحلى دجاج. احلى علي البصراوي. احلى سوق الخان باب الخان. يلا خلي واحد. والله اندليت. حاليا صار الاكل بالقاع. لا اخي وين انتم؟ الدجاج صار تشريب. الدجاج صار تشريب علاوي. وين انتم وين؟ الدجاج صار تشريب علاوي. احنا صرنا تشريب. هاي اخر الفطور. يلا خليه يجي ياخذ محمد. يلا يلا اللي جوش عود يكيف ما يشوفك بعد. وقف تعال تعال ورا هذول. انا اقول لك قاسم وين قاسم؟ تعال سيف سيف. هذا في جولة هاي وين المصورين؟ نعم سوينا واحد يخبص. هاك يوسف. ها يلا اقف اقف. منورين السفرة الزينة والله منورين. على العيسى. على العيسى قلب شنو هاي حمود؟ شلونكم توامير؟ شلونك ضلع؟ شلون الاحوال؟ كفوك السفرة زينة ويا الحلوين على البصراوي البدع وكفومي وهذا وهذا لك لا 4 بالابطال. وهذا سويمر، ولك سويمر؟ هسه حاليا هاي سفرة وهذا حمودي رئيس الجروب، وهاي الجماعة سيوفي. وين اخينا بالله؟ ما عرفنا. ابو فلح، ابو فلح الغالي. القراطي القراطي. كيفكم عمي؟ سناب. هذا من السناب لا اخر من السناب. هذا حسن. البصراوي ربح خو بعد ما شفت درب البصراوي. غير اخر قلبي خلاص. اليوم اخوي اليوم راح اصير هنا اخوي ملحم. لحم يصير اليوم لحم. العلاليق لا تذبوهن، العلاليق لا تذبوهن. علاوي علاوي اهم شيء علاوي، علاوي لا يزعل. عصير. هاي ذول من نسوان قبل ذول. راسي ما طالع. شكرا شكرا. حكيت طلعت ليش؟ هذول كلهم من نسوان قبل، من نسوان قبل. القراطي من نسوان قبل، من نسوان قبل. انا نسوان قبل، سمعت لو حصل لي مرة نسوان قبل والله. نجيب لك عمي تعال، عمي شباب على هالعزيمه شوفوا لنا مرة القاسم حبوتي القاسم. اليوم راح يصير لحم، اليوم لحم. على البصراوي اخوي اريدك ما تقصر، اخوي اريدك تمسح اياها مثل علاوي البصراوي. كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. شوفنا مرة القاسم، شوفنا مرة القاسم. حاليا قبل القصف هاي بعد شوي راح تلقوها ممسوحة. شنو؟ تلقوها ممسوحة راح تلقوها كاظم، راح تلقوها ممسوحة هسه، ممسوحة هاي ان شاء الله باذن الله نحررها. اعطيني شوي قبل وبعد قاسم. ايش قبل ويا بعد؟ اللهم صل على دخيل. شوف هاي قبل 5 دقائق كان كل شيء مدروس، مو عايش. تم تحرير منطقة السفرة بنجاح. تمت التحرير من قبل اللواء الانجليزي مع الثاني بيد علي البصراوي قاسم القراطي. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة تسبقها. تم التحرير بيد الشباب، ما قصروا. شباب الجامعة cute. علي البصراوي، cute. جاي اصور فيديو. يا ولد شلونكم اليوم؟ ايش صار بكم؟ شو ممددين؟ لحم صرنا قلنا لحد ما شبعنا. طبعا كان تفول شلون، بس هسه بعد ضمنكم ضمه. كله دياي تخمتوا على انتخاب. ضمه على البصراوي. تدرون شنو؟ شنو؟ ضم العدل. تدرون شنو؟ تحرقها. الحين المصطفى يريد ناخذكم. الله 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 اموت اليوم الكعبة. حتى اليوم تموتون الكعبة. اليوم خميس. اليوم الخميس. اليوم روح اليوم. شوف علاوي شاد له ونسه. والله هو راس المال. اكل والكعبة والله. اليوم اموت. يا ولد اليوم شنو رايكم بالسفرة؟ الله الله ان شاء الله. مشي فاتتكم وديتكم ما يطلع الزينة. شوف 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 محمد باقر مكانك مع الشيخ علي آل عيسى. تعال ابو نرجس. اموت عليك. المعاون ابو نرجس. الرئيس ابو نرجس. طبعا محمد باقر والله صرت مدرب. تعال محمد. محمد. طبعا انا اشكركم لحضوركم. على عادل ورده. والله ونسفت شيء. اول شيء هاي شنو صاروا ما قالوا لي؟ عيب هاي خربنا. لا لا لا.